إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإني أرحب بجميع الإخوة والأخوات الحضور الكرام في هذا اللقاء الذي نسأل الله له البركة والسداد والإخلاص، وأن يكون حجة لنا يوم القيامة لا حجة علينا، إنه سبحانه سميع قريب مجيب. الموضوع اليوم عن عبادات السر، العبادات التي يعملها الإنسان في السر بعيدا عن العلن، عبادة بينه وبين الله لا يعلمها أحد من الناس إلا الله جل وعلا. أنتم تعلمون يا رعاكم الله أن العبادة لا تقبل عند الله إلا إذا كانت خالصة لوجهه الكريم، كما قال سبحانه وتعالى في الحديث القدسي: من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه. وقال سبحانه: فاعبد الله مخلصا له الدين، ألا لله الدين الخالص. وقال عز من قائل: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيم. الإخلاص يا إخوان والنية الصالحة هي الشرط الأساسي للعبادة، وبتفاوت الإخلاص والنية بقوتها وضعفها يتفاوت الأجر والثواب وأثر هذه العبادة. يقول العلماء: ربما تجد المصلين يقفون في صف واحد وفي مسجد واحد وخلف إمام واحد، ويؤدون أعمال الصلاة الظاهرة في وقت واحد مع بعض بدون التكبير وينتهون بالتسليم، ولكن بينهما من التفاوت في الأجر والمثوبة كما بين السماء والأرض. ما السبب؟ النية، الإخلاص. هذا صلى بإخلاص عالي، وهذا صلى بإخلاص أقل. والمتأمل يا إخوان في العبادات يجد أن العبادات التي يكون الإخلاص فيها أعظم تكون أحب إلى الله، يختص الله عز وجل بها. مثال ذلك قال الله تعالى في الحديث القدسي: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. هذه ليست إلا للصيام، ما جاء هذا الفضل إلا في الصيام. إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به، يدع طعامه وشرابه وشهوته، اسمع الآن، من أجلي، إخلاص لله تبارك وتعالى. ولذلك يا إخوان الغالب في العبادات السرية، عبادات السر، أن يكون الإخلاص فيها مرتفعا، أن يكون الإخلاص فيها مرتفعا. تخيل يعني هذا الإنسان الذي احتجب عن الناس من أجل أن يعبد الله تبارك وتعالى دون أن يراه أحد. ولذلك قال صلى الله عليه وسلم، وتأملوا ما قال: صدقة السر تطفئ غضب الرب. صدقة التي تكون في السر تطفئ غضب الله تبارك وتعالى. هذا الدليل يدل على عظم فضل الصدقة. من الناس لم يقع فيما يغضب الله؟ الكل يقع.
تزل به القدم. قال صلى الله عليه وسلم: كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. فكل ما وقعت فيه ما يغضب الله احرص على صدقة السر، الصدقة التي لا يعلمها إلا الله، الصدقة التي لا يطلع عليها مخلوق، حتى المتصدق عليه لا يعلم بهذه الصدقة من شدة تحريه. هذا الخفاء والإخفاء للصدقة يفسره قوله صلى الله عليه وسلم: 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. سبحان الله، يوم تدنو الشمس من رؤوس العباد قدر ميل، يوم تغلي الرؤوس، يوم يأخذهم العرق بحسب أعمالهم وذنوبهم، يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. هناك 7 أشخاص، 7 أوصاف من اتصف بها يكون تحت ظل العرش، يظله الله عز وجل من بين الناس هذه، يظله الله عز وجل تحت ظل عرشه. ذكر منهم النبي صلى الله عليه وسلم: ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما أنفقت يمينه. ما أحد يدري، ليس كما يفعل بعض الفضلاء اليوم، هدانا الله وإياهم سواء السبيل. إذا حط المسجد يصر، إذا بنى مسجد إنه يكون اسمه على المسجد، إذا حط أو تبرع بشيء يصر أن يضع اسمه على هذا الشيء. وهذا الفعل ربما فعله أكثر هؤلاء بنية حسنة، يقول لك أنا بالناس يدعون لي وكذا إلى آخره، لكن في الحقيقة أن هذا الفعل خطأ، وخطأ ليس بالهين يا أخوان، بدون مجاملات، هذا خطأ كبير، عسى الله يعافينا وإياكم من الوقوع فيه. لأن صدقة السر العلماء يقول حتى كان بعض السلف ومنهم عائشة كانت تتحرى إذا تصدقت حتى أنها لا تطلب من المتصدق عليه الدعاء، وكانت إذا تصدقت ودعا لها أو دعت لها المتصدق عليها ترد عليها عائشة بالدعاء، حتى يتساوان، كل منهم دعا للآخر ويبقى عندها فضل الصدقة. وهذه نقطة في غاية الأهمية يا إخواني، حتى الشيخ الإسلام ابن تيمية أشار إلى أنه من الخطأ إذا تصدقت تقول ادعوني، كأنك ما تصدقت عليه إلا ليدعو لك، فهذا من الخلل الذي يجب أن ينتبه له. نفس الحديث طبعا يا إخوان، عبادة السر ما هي؟ العبادة أصلح حكمكم هي إما فعل مأمور، أمر الله به، أمر إيجاب مثل الصلاة، أو أمر استحباب مثل الصدقة، أو ترك محظور. العبادة ترك محظور، ترك المنكرات ترى عبادة، ترك المنكرات عبادة عظيمة، وترك المنكرات في السر أعظم من تركها في العلن، بخلاف ما قد يقع من بعض الناس، فهو يعلم من نفسه أنه في العلن يكون من أولياء الله، وفي السر يكون من أعداء الله، ولكنهم إذا خلوا بمحارم الله انتهكوا. نسأل الله أن لا نكون وإياكم. فترك المنكر في حال السر هذه من العبادات السرية الجليلة، خصوصا مع وجود دواعي هذا المنكر. ولذلك في نفس الحديث، حديث 7 الذين يظلهم الله في ظله، ذكر النبي صلى الله عليه وسلم أيضا عبادة سرية أخرى جليلة وعظيمة، وهي قال: ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف. شوف الداعي
أولا جميلة هذه المرأة، ثانيا هي ذات منصب، يعني ما في أحد يستطيع يؤذيه لو أنه فعل بها الفاحشة. سلام الله. قال إني أخاف الله، هذه عبادة سر، هذه من العبادات السرية العظيمة. كان السلف يا إخوان منهم من يصوم 40 سنة ولا أحد يعلم بصومه، منهم من كان يمد شفتيه حتى لا يعلم بأنه صام، ومنهم من كان يأخذ زاده معه إلى الحقل الذي يعمل فيه، يعني كأنه مفطر رايح يتغدى، ويتصدق بهذا الزاد في الطريق ويبقى على صومه. ومنهم من إذا أخذته أو أخذه البكاء يعني غطى أنفه وقال غلبنا الزكام غلبنا الزكام، كان يقول بحد النشلة، أن هذه الدموع من النشلة وليست من البكاء. تخيل يعني حتى هذا البكاء ذكر النبي صلى الله عليه وسلم، رجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه، نسأل الله أن يرحم حالنا وإياكم. عينان لا تمسهما النار، عين بأتت تحرس في سبيل الله، وعين بكت من خشية الله. كذلك يا إخوان من عبادات السر التي ينبغي العناية بها قيام الليل، الدعاء، والدعاء فيه تنبيه مهم جدا. يقول الشيخ السعدي رحمه الله كعادته في التنبيه على دقائق الإخلاص والرياء، يقول رحمه الله الذي يدعو الله تعبدا وبنية حصول الاستجابة ليس كمن يدعو الله فقط لحصول الاستجابة. يعني تخيل واحد مثلا أو وحدة تبي زوج جيد فتدعو الله اللهم ارزقني زوجا صالحا رحمكم الله. الأخرى تدعو بهذا الدعاء ولكن نيتها أن تقوم بهذه العبادة التي يحبها الله. الدعاء هو العبادة، وأن تحصل الاستجابة بأن يرزقها الله عز وجل زوجا صالحا. أما ما هو أعظم من هذا وهذا فهو ذاك الذي يدعو الله تعبدا محضا، يدعو الله بالثبات، يدعو الله بالسداد، يدعو الله بالعون على الطاعة وعلى مرضاته. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تأملت أنواع الدعاء فوجدت أن أنفعها أن يسأل العبد ربه العون على مرضاته. وهذا يدل عليه قول النبي صلى الله عليه وسلم لمعاذ يا معاذ إني أحبك في الله فلا تدعن دبر كل صلاة أن تقول اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية إن الله لخص القرآن في سورة الفاتحة، ولخص سورة الفاتحة في قوله تعالى إياك نعبد وإياك نستعين. هذا هو التوحيد، هذه هي الغاية التي من أجلها خلق الله الخليقة. لكن لماذا قال سبحانه إياك نعبد وإياك نستعين؟ ترى يا إخوان هذا الكلام كان العربي إذا سمعه يخر على وجهه من عظمة ما سمع، يجثو على ركبتيه من هول ما سمع. اليوم نحن ممكن نتأثر ببعض الأشعار القوية خصوصا إذا صاحبها أداء قوي وكذا، لأننا ندرك هذه اللهجة وهذه اللغة جيدة، لكن ما يأتي من أساليب عظيمة في القرآن نغفل عنها، وسبب جهلنا بهذه الأساليب. يقول رحمه الله
عن قوله تعالى إياك نعبد وإياك نستعين. الاستعانة عبادة، فحول خطأ يا أخوان، تستعين بالله هذه من العبادة. فلماذا عطفها الله عز وجل هنا؟ لم يقل سبحانه إياك نعبد فقط، وإنما قال وإياك نستعين، حيث أن العطف الخاص على العام، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. الأعمال الصالحة من الإيمان، لكن الله عز وجل عطفها على الإيمان لبيان أهمية الأعمال الصالحة وكانتها العظيمة. قل من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل. طيب جبريل من الملائكة أليس كذلك؟ لماذا ذكره الله أفرده بالذكر؟ لبيان أهميته. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى. الصلاة الوسطى ما هي من الصلوات؟ طيب لما ذكرها الله عز وجل؟ لبيان أهمية هذه الصلاة. ولذلك إياك نعبد وإياك نستعين من باب التنبيه على أهمية هذه العبادة وهي الاستعانة. يقول الشيخ الإسلام ابن تيمية إن الله عز وجل ذكر الاستعانة ها هنا لأن العبد لا يمكن أن يعبد الله إلا بإعانة الله له. لا يمكن أن يحقق العبادة البدنية المالية وغيرها إلا بإعانة الله تبارك وتعالى له. كان بعض السلف يا إخوان يصلي الليل، فإذا دخل عليه أهله نام وكأنه لم يصلي شيئا. وكان بعضهم كما قال الحسن ربما حفظ القرآن وزوجته لا تعلم، ما تدري أن هذا الشخص حفظ القرآن. وأحد السلف لما قارب الوفاة حضرته الوفاة استدعى ابنه وبناته فقال أنشدكم الله أن لا تعصوا الله في هذا البيت، فقد ختمت فيه القرآن أكثر من 4000 مرة. ما في أحد يدري أن ختم ولا غيره. يا إخوان هذه عبادة السر التي هي سبب عظيم من أسباب الثبات على الدين، سبب عظيم من أسباب إطفاء غضب الرب، سبب عظيم من أسباب تكفير الذنوب. قال صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها. وقال سبحانه وتعالى إن الحسنات يذهبن السيئات. ومن أعظم الحسنات ما عمر فيها الإخلاص، ومن أعظم الأعمال التي يرتفع فيها الإخلاص الأعمال التي تكون في السر. ولذلك يا إخواني لا بد أن يكون الإنسان خبيئة من عمل صالح ولا يحدث بها أحد ولا حتى يحاول يظهر للناس أن هذا من أنه عنده خبيئة من عمل صالح أو كذا. لكن العلماء يقولون لا بد أن يكون الإنسان خبيئة من عمل صالح تعينه إعانات عظيمة على تحقيق الإخلاص وتحقيق التوحيد لله عز وجل وتحقيق العبودية الحقة له سبحانه، وتكون عونا له على الثبات على هذا الدين حتى يلقى الله سبحانه وتعالى. فمن كان منا مقصرا في هذا الباب عليه من اليوم أن يجتهد وأن يحرص. وأذكره ونفسي بقول النبي صلى الله عليه وسلم أحب الأعمال إلى الله أدومه وإن قل، حتى ولو كان قليلا. لو الواحد يتصدق اليوم ربع دينار ما يخالف، بس خلنا يداوم على هذه الصدقة. لو كان لا يصلي من الليل إلا ركعتين ما يخالف، لكن خلنا يداوم تكون أحب إلى الله، مع أن هذا يعني يعتبر من أفعال المتكاسلين تجاوز الله عنا وعنكم وعنهم. ولكن على فرض أن ما استطاع إلا على هذا فليثبت عليه ويداوم عليه. أسأل الله جل في علاه لي ولكم التوفيق والسداد، وأن يرزقنا وإياكم الإخلاص في السر والعلن، وأن يجعلنا ممن تصدق أعمالهم أقوالهم، وأن لا نكون كما قال التيمي رحمه الله كلما عرضت قولي على عملي خشيت أن أكون مكذبا
والله المستعان. جزاكم الله خير يا إخواني على حسن استماعكم، سامحونا على الإطالة، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.